هذا الموقف قبالي صار مطر الدنيا ومراجيح صار لي 20 سنة ما لعبها، اليوم اللي العبها اليوم. السلام عليكم. عليكم السلام. شلونك؟ زين. تعرفني؟ ايه، حسين علي. بعد عمري، راح العب بدالك، عادي؟ عادي. إيه. سؤال واحد، اكثر شخص تحبه، اكثر واحد؟ عود بيمن؟ بحياتك، اكثر واحد تحبه؟ حياتي امي. امك؟ صديق؟ ليش؟ امي احبها اكثر. ليش؟ يعني دائما تسوي لك اشياء حلوة؟ ايه. قلها كلام حلو، قلها احبك هواي. احبك هواي. اكثر قصيدة تحبها ياها؟ قبلات الطنطاني هلا بحسين الثاني. اصلا لعبت واستمتعت ايه. وتذكرت ايام الطفولة. اكثر لعبه تحبها ياها هي غير هاي؟ كرة قدم. كرة قدم. طب لا تفخم تاني، هلا بحسين الثاني. حبك انا هواي واستمر بالطوب دائما. شو نقول حبيبي؟ يا ابا عبد الله. يا ابا عبد. باي، ب like، اشتراك.